النتيجه التعادل البعض اللي كان كيشوفها انها ماشي نتيجه مزيانه، بالعكس بل انها كانت نتيجه جد ممتازه. الا شفنا اليوم البارح الكوت ديفوار البلد المنظم اللي كينهزم ب 4-0، وكذلك المنتخب ديال غانا اللي خرج، هادو كيعتبروا من المنتخبات القويه في افريقيا. منه المباراه الثانيه العناصر ديال المنتخب المغربي واللي كيديروا مباراه ممتازه، وندوزوا في الصف الاول ونبقاو في هذه المدينه الجميله ديال سان بيدرو. وكنبغيو نوجهوا واحد التحيه كبيره للشعب الايفواري، اللي شعب طيب وشعب كيستقبل جميع الجنسيات. معكم ياسين حكوش من بروكسل. الاصول ديالي من قنيطره. تنتبعوا نشجعوا المغرب فين ما مشى، كنا في روسيا في قطر. الحمد لله المغرب كامل تيجمعنا هذه الفرقه، ونطلبوا منهم ان شاء الله يمشيو حتى لا فينال وبقاو ديما مجموعين. وكوت ديفوار الحمد لله فرحانين، الشعب الايفواري رحب بنا احسن ترحيب. الاجواء راك تشوف، حنا في البحر تنتبحروا الحمد لله. جينا في هذه البلاصه ديال سان بيدرو، بعد عندنا البحر حدانا. دابا المهم هو خصنا المنتخب حنا يمشي لا فينال، وان شاء الله غادي يديروها ان شاء الله. السلام عليكم، بن مريم محمد. مقيم في الديار البلجيكيه بروكسل من مدينه بركان. انا اول مره مشيت لقطر، عجبتني هذيك لومبيونس وهذيك التشجيع ديال المنتخب وهذيك لا دومي فينال اللي وصل لها. الحمد لله كلشي على ما يرام، الاجواء زينه، الاجواء واعره، الجماهير كاينه، المعامله تاع الايفواريين كما يقولوا الله يعمرها سلعه. علاش لا نديو الكاس ونفرحوا الشعب نتاعنا ونفرحوا ويفرحونا. وكما يقولوا هذه من 76 ما خدينا الكاس، ان شاء الله ناخذوه. مع رحنا البارح كنا كاتخيام مونديال، دابا خصنا لا كوب دافريك وان شاء الله. انا في الحاتم جينا من الدار البيضاء باش نساندوا المنتخب ديالنا. هذه اول مره غنديبلاصاو باش نشجعوا المنتخب ديالنا. جينا في كوت ديفوار، لقينا ترحيب من الشعب الايفواري، كنحييهم على الترحاب ديالهم. تقلقنا واحد شويه ملي شفنا بعض المغاربه وبعض الجماهير فقدوا الامل ولاو تيقولوا لك الا دزنا دوزيام غنلعبوا مع هذه، الا دزنا طروازيام غنلعبوا مع هذه، الا خسرنا ماتش الاخر غنلعبوا على هذه. نساو باللي كندويو على المغرب، نساو باللي راه كندويو على المغرب، نساو باللي راه عندنا كاتخيام مونديال. هذا عهد جديد، عهد ديال الركراكي، عهد ديال المنتخب بونو زياش ونصيري واكراد وحكيمي وهادو راه ما كيعرفوش ورقه والسيلو. هادو عندهم الفرقه اللي طاحت بسم الله. وكنقول نبغي نطمن الشعب المغربي بان الماتش ديال الجوج اللي لعبناه كونتر الكونغو راه ما يتخادش بالمعيار، حيت الجوج راه ما كتلعبش كره مع الجوج، راه هما مولفين الطقوس وعياو ما قدروش، والجمهور ديالهم حتى هو عيا. ان شاء الله الماتش الثالث حنا غنربحوه بنتيجه جد مطمئنه ان شاء الله. وغنكم من الكوت ديفوار، من سان بيدرو، من ابيجان، من بواكي، فين ما حطونا هاد لاكوب غادي نجيبوها ان شاء الله.